السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة الفرنسية المستوى أولى إعدادي لغة دو فرونسي. إذا إن شاء الله غادي نكملو فين وصلنا. كنا وصلنا هنا الصفحة 78 79. بحال ديما غادي نقراو النص ونحاولو نجاوبو على لي كيستيون. اوكي ندير في ليكتور. شوفو بعدا اش كاين هنا. هادو غير فهم شي أسئلة. Pour te documenter tu peux يعني باش نتا دير الوثائق يجب عليك ولا خصك tu peux خصك lire des journaux et des magazines français francophones. قراءة الجرائد المجلات الفرنسية والفرنسية المغربية. Emprunter des livres à la bibliothèque de la classe de l'école ou à la bibliothèque. Emprunter يعني emprunter يعني تاخد كتوبة من المكتبة ديال القسم ولا من المدرسة. Allez sur internet qui est la bibliothèque la plus riche du monde. Tu y trouveras des articles de presse, des poèmes. قال لك تمشي للانترنت اللي هي كتسمى مكتبة الاكثر غنى في العالم من ناحية كتبة في العالم، وتما كتلقى مقالات على الصحافة على الشعر. دي ليفر كومبلي وكتبة كاملين. تيم لي كونج كتحب القصص والحكايات. بابا باغ اكزومبل طاب باغ اكزومبل كونت فخير غريم. دير مثلا في جوجل تكتب كونت فخير غريم مثلا وتقرا عليها وتستافد وتعرف شنو هو الكونت الى اخره. Tu vas trouver de nombreux sites où tu pourras lire des contes de ces auteurs. exemple www.grimstories.com. من هذا الموقع تقدروا تجبدوا بزاف ديال لي كونت. هادشي ماشي ضروره او الاهم اللي غادي نقراو اليوم. Les faits se déroulent le dimanche 5 mars à Valoris, une petite ville française située dans la banlieue de Cannes. Elle est 6 heures. Les gendarmes interceptent un véhicule en grand excès de vitesse. La conductrice explique alors aux forces de l'ordre qu'elle roule vite parce qu'ils seront au service des urgences de l'hôpital de Cannes. Son fils de 11 ans, assis à l'arrière de la voiture, se trouve en grande détresse respiratoire. Il suffoque après avoir avalé un biscuit. Les militaires pratiquent immédiatement les gestes de premier secours sur le garçon et réussissent à le débarrasser du biscuit qui encombre des voies respiratoires. Le garçon est soif. le garçon est sain et sauf. دابا غادي ندوزو النص اشنو بغا يقصد لينا. دونك النص علاش كيهضر؟ قال لكم الوقائع تجري يوم الاحد 5 مارس في فالوريس، هي بلدة فرنسية صغيرة. إنها الرابعة تماما. يقوم الدرك باعتراض مركبة بسرعة كبيرة، ثم تشرح للشرطة أنها تقود سيارتها بسرعة لأنها تذهب إلى قسم الطوارئ. ابن البالغ من عمر 11 عام، يعني ولدها مبقاش كيتنفس بحال تخنق ومشات الطائرة مكسيرية كتسوق الطوموبيل وشدها البيسي بدات كتعاود ليه. يعاني من ضيق تنفسي حاد، يختنق بعد أن ابتلع كعكة. يقوم الجنود على الفور بممارسة الإسعافات الأولية على الصبي وتمكنوا من معالجته. يعني ديك الساعات ناضوا تدخلوا البوليس وداروا الإسعافات الأولية ونقذوا الدري من هذاك البسكوي اللي كان فيه واحد المرض. بيسكوي بحال يقول شي بيمو كان فيه شي مرض ولا شبيريماج شي حاجة بحال. اوكي هادشي اللي كاين هنا. دونك هنا شنو كتلاحظوا في الصورة؟ كتلاحظوا بأن واحد الدري كاينين الشجيرات ديما بحال التصاور لاحظوهم مزيان لان هادو كيكونوا هما الجواب ديال الاسئله. واحد الشميشه هنا، واحد السحاب، الربيع هنا بالا ما عرفتش فيه ما داكشي. المهم هنا كيغرس واحد الشجره. انا من بعد كبروا الشجيرات، من بعد بدا كيسقيها عاوتاني. هنا فرحان ان الشجيرات كبروا بزاف وعيا ومشى ارتاح. فهمتوني هادشي اللي كاين هنا. هنا قال لكم le chat ouvrait les yeux, le soleil y entra. Le chat ferma les yeux, le soleil y resta. قال لكم القط حل عينيه الشمس غادا تدخل. القط سد عينيه الشمس غادا تبقى. Voilà pourquoi le soir quand le chat se réveille. قال لكم هادشي علاش العشية المش كيفيق. J'aperçois dans le noir اللي حفظت في الليل بأن دو مورسو دو سوليل جوج طروفا ديال النهار. المهم عنده واحد المعنى هنا ولكن ما فهمتش بالضبط شنو باغي يقصدو. هذا ما كان. دابا ندوزو لي كيستيون.
Retrouve les titres de ces trois documents en mettant les mots dans l'ordre. نلقاو العناوين ديال 3 الوثائق اللي قرينا، الاولى والثانيه والثالثه، العناوين ديالهم بالترتيب. كاين لي جندارم من جدارميه، اي لو سولي الشمس، اي لو اماك، لو اماك هو هذا. كاين لونفون الدري برافو لو شا. دونك السؤال الثاني، observe bien les vignettes de la bande dessinée et raconte l'histoire. قال لك لاحظ مزيان الصور ديال بيت اللي هي بوند ديسيني، الرسوم، لاحظوا مزيان وحكي لنا واحد الحكايه. دون لو بروميي تيكست، السؤال الثالث، arrête ta lecture après biscuit. السؤال الثالث، توقف القراءة، تبدا تقرا هذا النص وتوصل حدا بسكوي وتوقف. غنقول لكم فين هي بسكوي. لا هاي بسكوي ديالي كاينه بانت لي تماك، وشنو دير من بعد وتكمل النهايه من عندك. هادشي درت انا. اوكي دونك كندوزو لي ريبونس دابا، الاجوبه. واحد الحاجه ان فاش نسالي الفيديو غندير واحد المونتاج ونبين لكم بان الناس اللي كانوا مش اللي كيديروا السوايع، الناس اللي كيتبعوا معايا بحالكم في يوتيوب وجابوا نقاط مستحسنه بفضل الله سبحانه وتعالى، تشوفوا ستاتيو ماشي ستاتيو، تشوفوا هذوك التصاور اللي نديرهم مونتاج وغادي يبان لكم في الاول الفيديو. هادشي الا ما نسيتش. اوكي باش كنقول لكم ديما اللي تيقراو وكيتصنت وكيخدم بنيتو راه ربي ما عمرو ما غادي يخيب، وغادي تنجح وغادي توصل ولو تكون مجلج، واخا تكون ما كتفهمش كاع الفرنسي. اوكي هذاك شي نونا انونا، الناس سميت القطه ديالي بانت لي سميه نونا وقلت سميها نونا. هاي جالسه حدايا كتلعب دابا، راه بعض الناس مسكينه. اوكي شنو قلنا هنا؟ من الصفحه 78 ندوزو دابا الاجوبه. السؤال الاول، برافو لي جوندارم. واحد النص الاول كيهضر على برافو لي جوندارم، هادو كلمات كترتبهم. والنص الثاني ماشي النص، هادوك التصاور اللي كاين تماك على داك الدري، لونفون اي لو اماك، و لو شا اي لو سولاي، النص الثالث ديال البويم ديال الشعر. هادشي اللي كاين. جاوب لي السؤال الثاني لكم، راكونتي اون هيستوار، نحكي واحد الحكايه ديون بوند ديسيني، يعني من خلال داكشي اللي شفنا. قلنا انا ان بيتي غارسون ا في ان ترو، un petit garçon a fait un trou et il a planté un petit arbre. Pour quelques minutes, elle a arrosé les arbres. Quand les arbres ont grandi pendant quelques heures, elle a installé un hamac pour faire la sieste. La sieste هي الراحة، والهamac هو هداك السرير اللي كان جالس فيه الدري الصغير اللي هو هذا. نشرح لكم شي بعض الكلمات باش تبدل المعنى بغيتو. الى اغوزي هي غرس، ولي زاربغ هما الاشجار، الى بلونتي يعني نبت واحد الشجره صغيره ان بيتي اربغ كيلكو من بعد اللحظات. دونك انا تقدروا تبدلوه نتوما، فهمتوني؟ هنا انا درت باسي كومبوزي، تقدر تقول اي بلونت، ولا ديرها فلان بارفي اي بلونتي مثلا. بالنسبه للناس اللي باغيين يبدلوا، حيت تبارك الله البارح جاني واحد كومنتير من واحد البنت قالت لي الاستاذ ما كنقلش داكشي كما هو، راه كنبدل. قلت لها مزيان انكم ما ديروش داكشي كندير انا كما هو. بالنسبه للناس اللي كيفهموا شويه كيجاوبوا تقدر تبدل. انا درت باسي كومبوز، انت دير بريزون، تقدر تمشي لجوجل تدير مثلا لو فيرب بلونتي في الباسي كومبوز كيفاش كيتصرف وديروا جمله. انا تاخذ الجمله تبدلوا، لان كلشي غادي يدير بحال هذا النص هذا. راني هو الوحيد اللي كنشرح لكم بزاف في يوتيوب، غادي معكم دقائق كلشي يدير هذا النص. دونك الا كان 10 من ولاد قسمك ولا بنات القسم كيتفرجوا فيا، بالنسبه لي كلشي نقل لي هذا. حاولوا تنوعوا عافاكم. اوكي ها هو اللي بغى يقيدو نبغى يكتبوا. ها انترو يا واحد الحفره ندوزو لهنا كيبان لي برا واضح. ندوزو دابا الجواب ديال السؤال. قال لك نكملوا داك النص. Les militaires comprennent sa situation. L'un des gendarmes, sur sa moto, demanda à sa mère à la suivre en ouvrant la route. قال لك لي ميليتير هذوك الجنود فهموا الوضعيه من بعد ما كانت المراه سايقه بولدها وكتجري باش ما يتخنقش، يعني يتخنق وكان غادي يموت ولا شي حاجه. هذوك الجنود فهموا بان ولدها مخنوق وناضوا تما داروا واحد المجهود كبير وعاونوهم.
دونك هنا لان دي جوندارم واحد من الجدارمية سيغ سا موطو في الموتور ديالو دوموندا sa mère طلب الام ديالو دو لا سيفي انه تتبعوه. هو هذاك الجدار يمشي من الموتور امو ام الدري تمشي تتبعو بالطوموبيل اون نوفرون لا بورت. راكم كتعرفوا في الطريق الا كانوا البوليس غاديين كيديروا واحد الصوت ديال الموتور ولا طوموبيله وغاديين كيهزروا كلشي كيخوي الطريق. دونك البوليس كيخوي الطريق فهمتي. هي شباب الطوموبيله باش يخوي لها الطريق باش توصل دغيا للسبيطار. Les deux véhicules arrivèrent au service des urgences de l'hôpital de Cannes où le garçon est pris en charge par les médecins. هادوك جوج المركبات اللي هو الموتور ديال الجدارميه والطوموبيله ديال ام الدري وصلوا للمكان ديال المستعجلات ديال السبيطار اللي سميتو كان، وتماك فين الدري بقاو كيعتنيو بيه مزيان من طرف لي ميدسان الاطباء. هادشي اللي كاين هنا. اللي بغا يكتبوها هو اللي بغا يبدل شي حاجه نتا حر. اوكي دابا غادي ندوزو للصفحه 79. Allez, نقراو بحال ديما. Des faits lecture. Un jour, un pauvre bûcheron travaillait dans la forêt. Il abattait des arbres et il en faisait des bûches. Au moment de la pause, il vit une feuille de bois debout sur une feuille. Non loin de là, il ferma les yeux, se les frotta et les rouvrit. Elle était encore là. Je suis venu t'offrir 3 souris, lui t'expliqua-t-elle. Tes 3 prochains souris vont te réaliser. Et elle disparut. Son travail terminé, le bûcheron rentra chez lui et raconta à sa femme ce qui lui était arrivé. Elle ne crut pas un mot du récit de son mari. Tu as dû rêver, lui lança-t-elle en riant. Cela dit, on ne sait jamais. Fais attention avant de souhaiter quoi que ce soit. Elles réfléchirent longtemps ensemble. Est-ce qu'ils allaient demander de l'or, des bijoux, une belle maison? Elles discutèrent sur tout, sans pouvoir se mettre d'accord, et finalement, le bûcheron dit: Moi, j'ai faim, mangeons d'abord. Hélas, il n'y a que de la soupe, se désola sa femme. Je n'avais pas d'argent pour acheter de la viande. Encore de la soupe, grogna le bûcheron. Comme j'aimerais avoir une bonne saucisse bien grasse à manger ce soir. À peine eut-il prononcé ces mots qu'une saucisse bien grasse apparut sur la table de la cuisine. C'est malin, hurla sa femme. Tu as gâché un de nos précieux souhaits. Et elle continua à crier jusqu'à ce qu'il ne puisse plus la supporter. Elle s'exclama: Je voudrais que cette saucisse te pende au bout du nez. Aussitôt, la saucisse sauta en l'air et vint se coller au bout du nez de la femme. Elle n'arrivait plus du tout à parler et pourtant sa colère était d'autant plus terrible que le bûcheron se moquait de son allure grotesque. Elle tira et tira sur la saucisse, mais la saucisse ne bougea pas. Son mari à son tour tira, mais la saucisse resta collée au nez de sa femme. Le bûcheron cessa de rire quand il se souvint qu'il n'avait plus qu'un seul souhait. Demandant toutes les richesses du monde, sa femme se mit à pleurer et dit: Quel bien cela me fera-t-il? dit-elle en pleurant. Je ne pourrai pas en profiter un seul instant. Les gens s'en moqueront de moi où que j'aille. Le bûcheron aimait sa femme et c'était un brave homme. Aussi finit-il par se mettre d'accord avec elle. Elle n'eut plus qu'à souhaiter d'être débarrassée de cette saucisse gênante. Le bûcheron prononça le souhait et aussitôt la saucisse disparut. أنا في الآخر عطاكم واحد مخربق راه غادي نقادو. دونك النص علاش كيهضر قال لكم بأن واحد الحطاب كان خدام يعني كيحطب وكيجمع شجر وكيدير بهم شي حاجة. المهم حطاب خدام. واحد نهار وقفت عليه واحد جنية طيبة وقالت لي من هنا لقدام غادي يكون عندك 3 الأمنيات غادي يتحققوا لك. المهم هو بقى خدام عيا مشى للدار ويعاود مرتو شنو قال لمرتو ودي بقيت جالس خدام شي وقفت عليه واحد جنية طيبة قالت لي راه 3 الأحلام غادي يتحققوا عندك. شوية واحد الوقيته وهي تقول لي مرتو قالت لي كتحلم وبدات كتضحك عليه بدات كتستهزئ عليه
واحد الوقت يقول لي رد البال الاحلام ديالك، بداو كيفكروا مزيان شنو غادي تعطيهم هذيك الجنيه الطيبه، واش الذهب واش الفضه واش شي دار زوينه. بداو كيتناقشوا مزيان وفي الاخير ما لقاو حتى شي حل. ويقول لي وعرفتي شنو فيا الجوع ناكلو هو الاول. المهم وهي تحط ليه الصوبه، لا صوب حطات ليه الصوبه وقالت لي راه ما عنديش فلوس باش نشري اللحم. دونك هو طلع ليه الدم، بقات تقول لي عاوتاني الصوبه كل نهار الصوبه، الصباح الصوبه والعشيه الصوبه والليل الصوبه. فهمتوني يعني بحال طلعت لي في الراس. واحد الوقيته هو يقول ليها بحال زعما قال لها راه عارف غادي ناكلو الصوبه، من انا قلت لك تحط لي الصوصيص راه ناكلو الصوبه. اشنو دارت وهي تقول لي، قالت لي اسكت هذاك المسخوط راه غادي تضيع لينا الثمن الاولى، يعني الحلمه الاولى غادي نحقوها راه تضيع عنا. واحد الوقيته بدات كتهضر لا وعلاش قلتي هكا، صافي مشات التمني وغادي تسمع هذيك الجنيه وهكا بقات كتفرع عليه راسها ما بغاش تسكت. واحد الوقيته ويطلع ليا الدم ويطلع ليا الدم، هو يقول لي بغيت هذاك الصوصيس اللي انت كتهضري عليه، الصوصيس يتلاح لك على وجهك. وفعلا تماك دار التمني الثاني. هو الثاني هو ان هذيك الصوصيط تلاحت على النيف ديال مرته، ما بغاتش تحيد، لصقات ديك الصوصيطه، هي كتجرى هو كيجرى هي كتجرى هو ما بغاش تحيد النيف صافي لصقات، لان بحال هذيك الجنيه الطيبه كانت كتسمعو وحقات ليه هذاك التمني. واحد الوقيته ديما فيما كيتفكر داك الشيء كيبدا يضحك عليها، ولكن في نفس الوقت كان كيبغي مرته بزاف، ومشى مع عند الناس الاغنياء في العالم كاملين طلبهم وتا واحد ما قدر. المهم بقات مرته كتبكي وكتقول لي دابا علاش انا وقع لي هكا وانا ما قلت والو هكا هكا الى اخره، والناس كيضحكوا اللي كيستهزئوا منه. المهم بقى قدام هذا الحطاب اخر تمني، وهي هذيك طلب من السوسيطه هذاك السوسيط اللي في نيفا يطير يتحيد، وهي هذيك الجنيه حقات ليه التمني و وطارت هذيك السوسيطه ولا نيفا عالي مبقاش لاصق بداك السوسيط. هادشي اللي كاين هنا يبان ليا كونت زوين. هادو هما لي كونت انك كتخيل شي فكره وكتبدا تهضر عليها. ممكن تكون غالبا تكون لي كونت تكون خياليين، شخصيات خياليين، ولكن تكون عندهم واحد المعنى زوين وهاك. فهمتوني يعني اي واحد يقدر يكتب لي كونت، ماشي بحال في ديفير حدث او وقائع حقيقيه تكون شويه صعيب، خصك تهضر على الزمن بزاف وتهضر على المكان وتهضر بزاف ديال الحوايج. اما اللي كونت الحكايات او الخرافات او القصص ممكن تخيل اي شي حاجه وتكتبها، راه ديزا كونتات كاع مقبوله هذيك. فهمتوني هذا ما كان. دابا ندوزو لي كيستيون. Fais un concours avec ton voisin, ta voisine. Chacun de vous doit démontrer avec le plus d'arguments possible que ce texte est un conte. Demande à un camarade de vous écouter et de dire qui, selon lui, a gagné. يعني كتناقش انت والجاره ديالك ولا انت والجار ديالك، وكل واحد فيكم كيحاول يقنع الاخر مزيان بان هذاك راه كونت. دونك وتعاود صحابك شكون اللي فيكم ربح. السؤال الثاني Quel titre les frères Grimm ont-ils donné à leur conte? انتقلوا السؤال الثاني، شنو العنوان اللي عطاو لي فخير غريم الخوت غريم لهاد الكونت هذا؟ واش لي تخوا بيان في ثلاثه الايجابيات، ثلاثه الحوايج اللي مهمين، لا فيجينيا لي بيشرون يصافى من الحطاب ومراتو لي تخوا سوي. التمرين الثالث باش نقد الكاميرا. التمرين الثالث les mots des deux dernières phrases ont été attachés, peux-tu les détacher retrouver les deux phrases؟ قال لك الجمل الاخرين هما ملاصقين، يعني ها انتم كتشوفوا ما باينينش ما واضحينش ماشي بحال هادو صعيب تقراهم ومخربقين. دونك غادي نبداو نفارقوهم بحال هكا وغادي نصيبوا منهم واحد جوج جمل ولا ثلاثه جمل، هادشي اللي كاين هنا. اذا غادي ندوزو للتصحيح لي ريبونس. ندوزو لي ريبونس. اوكي Des faits lecture. Le texte est un conte. هاد التكست عبارة عن conte. Selon les expressions suivantes, من خلال التعابير التالية une fille جنية طيبة، la pauvreté du bûcheron يعني الفقر ديال الحطاب. هادو وتقدر تزيد بزاف ديال الحوايج لي تخوا سوي. تقدر تقول مثلا لا سوسيس بوند دون لاني دو سا فام، انا سوسيتا دخلت لصقات في النيف ديال مرتهم باش تحيد. دونك يعني اي حاجه كتبتو انا راه صحيح، حيت كاينين شي اسئله تكون عندكم متعدد الاختيارات، يعني اي حاجه كتبتيها راه صحيحه. وكاين شي اسئله ضروري عندهم واحد الجواب محدد من النص، ما يمكنش تقول شي حاجه وداكشي كامل النص جبتو. بحال هذا السؤال هذا اختياري كيف قلت لكم، تقدروا تقول بان سوسيتا داس لي النيف ولا النيف ديالها، ولا انها وقفات الجنيه طلبات منه. هنا باش كنعرفوا انه كونت يعني قصه خياليه.
اوكي. السؤال الثاني. Les frères Grimm ont donné à leur compte un titre. الخوت غريم عطاو واحد العنوان لهاد الكونت اللي هو لي تخوا سوي، 3 تمنيات. اوكي، لي تخوا سوي. السؤال الثالث هي فاش جمعنا دوك الكلمات اللي كاينين هنا مخربقين. انا كنحس كتاب وغنقلب عليه. هما شفتهم ما تعرفش تقراهم، دونك خصك تفارقهم، ماشي بحال هادو. لهذا هما الجواب ديالهم ما فارقشهم. Il s'assied ensuite avec sa femme pour manger la soupe qu'elle avait préparée. Pendant longtemps, la seule chose sur laquelle elle tombait toujours d'accord, c'était sur leur bêtise. اوكي، هادشي اللي كاين هنا. القاكم في فيديو جديد ان شاء الله حتى ندير الصفحه 80 و 81. اما بالنسبه للدروس ديال الدوره الثانيه غادي نوجدهم وما غاديش نلوحهم حتى تبدا الدوره الثانيه ويبدا النهار الاول، وديك الساعات غادي نلوحهم، فهمتوني؟ لان ما يمكنش نحط واخا شي وحدين دابا راه بداو في الدوره الثانيه طلبوني اليوم. بالنسبه للناس اللي طلبوني اليوم في الواتساب، خويا نقدر نخدم نشرح لك النص وناخذ معك سؤال ولا جوج. اما باش نخرجك الدوره الثانيه وباقي ما حتوش وتجيني مشاهده ولا جوج ولا 10 ولا 100، ما يمكنش اخويا نحط لك انت فيديو باش انا نخسر ولا اختي. دونك الدوره الثانيه نقدر نحطهم لكم في الواتساب، ماشي كلشي بعد شي حاجه وشرح ما نشرحش لك باش نشرح دوز الفيديو. هذا ما كان. نلقاكم في فيديو جديد ان شاء الله.